لبيد بن ربيعة العامري من أصحاب المعلقات السبع ومطلع معلقته: عفت الديار محلها فمقامها، بمنى تأبد غولها فرجامها. قال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم: أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيد: ألا كل شيء ما خلا الله باطل. قال لبيد العامري: ألا تسألان المرء ماذا يحاول؟ أنحب فيقضى أم ضلال وباطل؟ حبائله مبثوثة بسبيله، ويفنى إذا ما أخطأته الحبائل. فتعلم أن لا أنت مدرك ما مضى، ولا أنت مما تحذر النفس وائل. فإن أنت لم تصدقك نفسك فانتسب، لعلك تهديك القرون الأوائل. فإن لم تجد من دون عدنان باقيا ودون معد فالتزعك العواذل. أرى الناس لا يدرون ما قدر أمرهم، بلى كل ذي لب إلى الله واسل. ألا كل شيء ما خلا الله باطل، وكل نعيم لا محالة زائل. وكل أناس سوف تدخل بينهم، دويهية تصفر منها الأنامل. وكل امرئ يوما سيعلم سعيه، إذا كشفت عند الإله المحاصل.